السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي الكريمات، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم مختلف شوية على لي فيديو اللي كندير لكم. اليوم جبت لكم وصفة لتبييض الوجه فعالة جدا، ونتمنى تجربوها، وإن شاء الله ما غادي يوصل العيد إن شاء الله حتى غادي تلاحظوا اختلاف كبير في لون البشرة ديالكم. غادي يحيدوا جميع التصبغات و كاع لي طراس اللي في وجهكم. هاد الوصفه مجربه مني شخصيا. ودابا ندوزو لتحضير الوصفه ديالنا. غنحتاجو 2 معالق ديال دقيق الفول، و4 المعالق ديال حليب اللوز. يمكن لكم تستبدلوه بعصير البطاطس. وعندي زيت اللوز. زيت اللوز ان شاء الله غادي نديرها، غادي نشارك معكم طريقتي في استخراج زيت اللوز في المنزل. غير دابا عندي اللوز ديال العام الفايت، ما بغيتش نديرها فيه باش ندير اللوز جديد ان شاء الله. ملي ناخذ اللوز ديال هذا العام غادي ندير لكم فيديو طريقة استخراج زيت اللوز في المنزل. ندير اللوز جديد باش هكذا تخرج ليا كمية مناسبة ديال زيت اللوز. درت 2 معالق ديال دقيق الفول، وزدت عليه 4 المعالق ديال حليب اللوز اللي قلت لكم يمكن لكم تستبدلوه بعصير البطاطس. انا كندير حتى انا بعصير البطاطس اللي ما كانش متوفر عندي حليب اللوز، الا عجزت باش نصايبو كندير عصير البطاطس. حتى عصير البطاطس زوين. غادي تطبقوا هاد الوصفه على وجهكم يوميا، وانا كنأكد لكم انكم غادي تلاحظوا الفرق. حتى انا استعملتها يلا تقريبا هذه اسبوع، الحمد لله كاين فرق واضح. وغادي تستعملوها يوميا لمدة أسبوع، ومن بعد يمكن لكم ديروها نهار ونهار لا، أو تبقوا يومين وديروها نهار. ونتمنى إن شاء الله تجربوها وتخليوا لي تعليق مورا العيد إن شاء الله. كيف جاتكم الوصفة؟ واش عطاتكم نتيجة مرضية أو العكس؟ ماشي مشكل، عاد ديروا لي تعليق كيف ما كان. اللي لاحظتوها قولوها. الله يجازيكم بخير. غادي نديروا الوصفه للوجه ديالنا لمده 20 دقيقه الى نصف ساعه، وغنغسلوا وجهنا مزيان وندهنوه بزيت اللوز الحلو، او اللي ما متوفرش عنده يدهن وجهه بزيت الزيتون. المهم هو ندهنوا وجهنا بشي حاجه طبيعيه، ونحيدوا علينا هذوك الكريم اللي كيكونوا فيهم مواد حافظه. والحمد لله راه كاين البدائل. كاين زيت اللوز الحلو، كاين زيت ارغان، كاين زيت الزيتون اللي هي متوفره في جميع البيوت. غير هو زيت الزيتون ما خصكش تخرجي الا دهنتيها ليديك او لوجهك، ما خصكش تخرجي للشمس. هذا هو الشرط الوحيد في زيت الزيتون. اما حتى هو راه مزيان كيحيد، حتى هو تيصفي البشره وتيرطبها. وعطى الله الحمد لله كاين بدائل كثيرة للمواد المصنعة. يلا نوضوا يا الحدقات، تهلاو شويه في راسكم. بارك علينا مقابلين غير الكوزينه والجرا والدار والوليدات، حتى الجسم ديالنا ليه حق علينا. نتهلاو فيه شويه. ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف على قلوبكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.